يا مساء الجمال، معاكم محمد علي في المجال. في جملة دايما بسمعها في الاجتماعات: المشروع ده بيرجع فلوسه في 3 سنين. يبقى ممتاز، بس أنا دايما بسألهم سؤال واحد: هترجع بقيمتها ولا بقيمتها وقتها؟ استنى هفهمك. الباي باك بيريود بيقول لك المشروع هيسترد فلوسه بعد كام سنة. يعني لو استثمرت مليون جنيه والمشروع بيرجع لي 300 ألف جنيه في السنة، يبقى هرجع الفلوس بتاعتي بعد 3 سنين و3 شهور تقريبا. حلو، استنى شوية. هو ال 300 ألف اللي هتجيلي في السنة الثالثة قيمتها زي أول سنة؟ أكيد لأ. التضخم، تغير السوق، فرصة بديلة ضاعت، كل ده بيخلي الفلوس اللي جاية قدام أقل قيمة من دلوقتي. وعلشان كده بنستخدم حاجة اسمها Discounted Payback Period، ودي بتحسب نفس الفلوس بس بقيمتها الفعلية وقت استلامها. يعني ال 300 ألف بعد ال3 سنين تتحسب كأنها مثلا 240 ألف النهاردة، وساعتها تكتشف إن المشروع اللي كنت فاكر هيرجع فلوسه بعد 3 سنين في الحقيقة محتاج 5 سنين علشان ترجع قيمتها الحقيقية. في النهاية مش المهم الفلوس ترجع إمتى، المهم ترجع بإيه؟ بقيمة ولا باسم؟ تابعني، لأني مش هعلمك تحسب بس، هعلمك تسأل السؤال اللي بيحميك من القرار غلط.